السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنقدم لكم وصفه ديال التشيز كيك كلاسيك. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشارك معكم جميع اسرار ديال نجاح التشيز كيك باش اولا ما يتشققش لكم من الفوق، ثانيا يجيكم هشيش من الداخل يعني ما ينشفش. هذه من الاخطاء او المشاكل الشائعه ديال التشيز كيك انه كيجي ناشف من الداخل او انه كيتشقق. فغادي نشارك معكم جميع الاسرار، يعني وصفه بسيطه وبعض الحيل البسيطه اللي كتساهم في النجاح ديال التشيز كيك ديالك باش يجيك لذيذ وهشيش ومن ألذ ما يكون. فنتمنى ان الفيديو يعجبكم ونخليكم على الوصفه. فبسم الله نبداو اول حاجه بطبقه ديال البسكوي. هنايا عندي 120 غرام ديال البسكوي. هنا استعملت واحد البسكوي لانه هو اللي لقيت، ولكن من الاحسن تستعملوا بسكوي ديجستيف او بسكوي اللي تيكون ديال الزرع. هذاك تيبقى مقرمش، يعني كيحافظ على لا تيكستور ديالو. ولكن تاع بسكوي عادي تا هو مزيان، انا استعملت هذا تا هو جا ما بيهش. فممكن يا اما طحنيه في طحانه يا اما هكا تهرمشيه بيدك. كيبقى هذاك اختياري. كنزيدوا عليه 60 غرام ديال الزبده دايبه. دائما في هذه الطبقه ديال البسكوي دائما تكون الزبده هي النصف كميه ديال البسكوي باش كتشدلك، ما كتجيش مزيته وفي نفس الوقت البسكوي ديالك تيتفزك وتيشد راسو. دونك 120 غرام ديال البسكوي في 60 غرام ديال الزبده، وديري قبصه د الملحه باش تملحيه وتبننيه. وتنديرو في الطاوه ديالي كيف ما لاحظتي. وانا هنا عندي طاوه فيها 21 سنتيمتر. ودورتها كلها بالكاغيط او بالورق الطبخ باش نسهل على راسي من بعد الديمولاج. وكنبدا نبريسي اولا كنبدا نضغط على البسكوي في القاعره ديال المول، وكنطلعو شويه من الجناب باش يشد راسو. فكنحطوه على جنب وتندوزو الفيلين ديالنا اولا الحشوه ديال التشيز كيك ديالنا. عندنا هنايا 400 غرام ديال الجبنه الكريميه اولا كريم تشيز. ممكن تكون فيلادلفيا او اي ماركه يعني نتوما كتفضلوا. كنزيدوا عليها 120 غرام ديال السكر سنيد، وتنحاولوا نخلطوها مزيان حتى كترطب. كما كتلاحظوا حبيبات السكر كيرطبوا او كيهرسوا هذيك الجبنه باش كتولي القوام ديالها هكا رطيب. من بعد كنبداو نزيدوا البيض ديالنا. 3 البيضات غنزيدوهم وحده بوحده ونخلطوا مزيان حتى يمتزج. فكنزيدوا بيضه باش ما تغلبناش باش تمتزج مزيان مع الحشو. خصوصا اننا ما كنديرو هنا ما غنستعملوش الطراب الكهربائي، كنخدموا غير يدينا، غير سباتولا ولا معلقه. فتنخلطوا مزيان البيض ديالنا وكنمزجوه. كنزيدوا عليه عصير ديال نص ليمونه حامضه كبيره. انا عندي هنا ليمونه كبيره، درت العصير ديال نص ديالها، او الا كانت عندك ليمونه صغيره فديري العصير ديالها كامل. عصير الحامض ضروري في التشيز كيك، يعني باش اكسونتي داك المذاق ديال الفرomاج وتيشكرو. وهنا كنزيد 2 غرام ديال قشده طريه او كريمه الطبخ. الا ما لقيتيش قشده طريه ديري كريمه الطبخ تكون مسوسه. وطبعا هنا غنزيدوا الفاني. يعني المذاق ديال الفانيليا ضروري. الا ما كانش عندك الاكستري ديري سكر فانيليا في الاول مع السكر ديالك. واخيرا كنزيدوا المايزينا. هنايا عندي 2 معالق كبار ديال المايزينا. غتزيديها تدريجيا باش ما تحببلكش، وخلطيها مزيان مع الخليط ديالك. هي ممكن تغلب لي مايزينا عاد ديريها. انا كنفضل حتى كندير مايزينا عاد تنصفي الخليط ديالي باش كنتخلط الا كانوا شي حبيبات ديال مايزينا اللي
اللي بقات شاده راسها كنصفيها، كتجيني هذه احسن، يعني واخا كنغربلها قبل واخا كتحبب لي، فكنفضل انني نزيد مايزينا ومن بعد كنصفي الخليط ديالي كامل ندوزو في الصفايه، كيدوز بسهوله. وتنكبو على طبقه البسكويت ديالي. طبعا كنكبو تنحاول نسرحو مزيان، او يعني غير بيدي هكا وهنايا السر الاول ديال الطبخ ديال التشيز كيك هو انه ملي كديريه في الطاوه ديري معاه هاد المشربات اولا ديرها ماكن عمريهم بالماء طايب، ما طايب غليان او ما سخون غليان، كتعمريهم وكتدخليهم الفران هكاك، فهداك الماء اولا البخار ديال الماء كيساعد فاش بان التشيز كيك ديالنا كيحافظ على الرطوبه ديالو وما كينشفش، كيبقى رطيب وهشيش من الداخل، ما تينشفش، ما تيوليش قاصح. فكنديروه تندخلوه الفران على حراره 160 درجه، حراره متوسطه لمده ساعه، كنخليه تقريبا ساعه كامله، ما تخليش يفوت الطياب، تخليه كيبقى شويه من الداخل كيترهمل. من بعد مين كتكمل ساعه ديال الطياب كتطفي عليه وكتخليه في الفران. هذا هو السر الثاني باش ما تشققلكش لانه هو كيتنفخ، باش ما يتشققلكش التشيز كيك ديالك. كتطفي عليه وتخليه في الفران يبرد في الفران ساعه اخرى حتى كيبرد، عاد كتخرجيه كتغطيه وتدخليه الثلاجه على الاقل 3 ساعات، من الاحسن تخليه يبات ليله كامله. انا هنايا ما كتلاحظوا خليته بات ليله كامله. علاش من الاحسن تخليه بات ليله كامله؟ باش كيولي ساهل انك ديموليه، ما تغيسكيش ان داك البسكويت ديالك يتفرتات او لا تيكون صافي شد راسو مزيان. فكيف ما كتشوفوا انا دابا كنديموليه، كيف ما لاحظتي والورق ديال الطبخ يعني سهل عليا او لا حافظ ليا على الحاشيه ديال التشيز كيك ديالي، جا المنظر ديالو زوين. ومن بعد ما بغيت نحيدو من التحت فبسهوله كيديمولا. من بغيت نحيد القعر ديال الطاوه ديالي كيف ما كتلاحظوا كتحيد بسهوله تامه. نحيد حتى الورق. وهنايا ها هو التشيز كيك دابا صافي واجد، كما كتشوفوا بقى ما تشققش، ما كحالش، يعني بقى اللون ديالو بيض. وهنا ممكن تقدميه هكا، ممكن تقدميه مع صلصه الكراميل، مع صلصه الشوكولا، مع صلصه الفرامبواز. انا هنايا غنوريكم واحد الطوبين، واحد يعني ماشي صلصه، هي طوبين اولا واحد الخليط ديالي انا ما كاينش في اليوتيوب، كنديرو انايا في وقت التشيز كيك، تيعجبني بزاف. شنو فيه تقريبا 80 حتى 100 غرام ديال نيسلي اولا ديال حليب مركز محلى. كنزيد عليه نص كاس ديال عصير الحامض، الليمون حامض. فهذا الطوبين هذا شحال تيجي رائع، تيعجبني بزاف انايا مع التشيز كيك، لانه تيجي وديك داك النيسلي اولا عفوا الحليب المركز المحلى كيهرس الحموضه، يعني باش ماشي عاوتاني يجي كينفر، ولكن في نفس الوقت ديك الحموضه كتشكر التشيز كيك وكتزيد تعطي واحد المذاق يعني زوين بزاف. انا شخصيا تيعجبني، والعائله ديالي كامله كتعجبهم كيعجبهم هاد الطوبين. كنطقسو شحال هذه دي سنين في واحد المطعم في طنجة، كانوا شفتهم داروه في التشيز كيك ديالهم وعجبني، ومن تما وانا غالبا كنديرو اغلبيه الوقت كندير هاد لو طوبين هذا، كيعجبني، تيجي فريش ومحمض وحلو ولذيذ ومختلف. ولكن طبعا يمكن لك تختاري ديري اي طوبين بغيتي، ديك الساعه تيبقى اختيار. وراه هاد الشيز كيك هذا كيجي رائع بزاف. كيف ما كتشوفوا في الفيديو، ما عرفتش واش باين، كيجي هشيش ورطب من الداخل وبنين بزاف. فنتمنى ان هاد الوصفه تكون عجباتكم والفيديو يكون افادكم، وما تنساوش تخليوا لي لايك وتخليوا لي تعليقات ديالكم، راه كتعجبني وكنقراها كلها. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.